ما نقدر نقول انا ما نوصفوش بعملاق، يعني اذا لقيت كلمة ت remplacer عملاق كنت نوصفها اكثر من عملاق. كان قلب كبير وممثل عظيم، عنده يعني حياته كاع مدها للفن، حتى كي كان مريض هو يصور معايا، حتى كي كان مريض هو كان يخدم ويقول لي نكمل معاك حتى الاخر. احنا نقولوا له ريح عمي بلاحه ريح، يقول لك لا نكمل حتى الاخر حتى الاخر. يعني عندها يومين ويكمل لي في التليفون يقول لي وقت نديروا عاشور رقم 4 يعني la saison 4، باش تعرف القوة اللي كانت عنده تاع والحب تاع الفن. كان يحب خدمته، ما كانش حاب يحب الدراهم، كان يحب خدمته. فبها قلت لك c'est une perte pour la culture، السينما algérienne.